السلام عليكم. معكم استاذ منير شبوه استاذ لغه فرنسيه. نواصلوا لي فيديو ديالنا تاع لي سوبستيتو غراماتيكو. اليوم راح نشوفوا لي سوبستيتو بيان لو سوبستيتو غراماتيكال البديل اون. عندنا اون انديفيني وعندي اون برونون بيرسونيل. عندي اون انديفيني معناتها مجهول ما على بالناش شكون، وعندي اون ديفيني معلوم نعرفوه شكون. داكور صح. ركزوا معايا مليح مع انكلوزيف و اكسكلوزيف. اللي يروح حاب يتبع معايا من الملخص ديالي يروح للملخص ديالي، يدير بوز يحكم الملخص ديالي يشوف لو برونون اون ويقعد يتبع في لي زيكزومبل باش يزيد يفهم مليح لا لوسون هذه. عندي انكلوزيف و اكسكلوزيف. ركزوا مليح مع هذا الشيء. انكلوزيف لو برونون اون انكلوزيف معناتها الكاتب راهو معني بالاون هذا. ودوك نديطاي. اكسكلوزيف يستثني الكاتب. انكلو معناتها الكاتب يدخل، اكسكلو معناتها يستثني الكاتب. نروحوا لو اون انكلوزيف اللي يكون فيه الكاتب معني. اون هذا معناتها نو، حنايا نحن، يعني لهنايا نحن. عندي الاون تانيت يقدر يكون لوتور ولا لي زوتور او بلوريال الكتاب، خاطر يقدر يكون عندكم انتاج زوج ثلاثه متشاركين في هذاك النص. داكور، يكون ان ترافاي ديكيب، بحث تاريخي ولا ويخدموا كيف لو تكست هذاك يكتبوه كيف دونك يكون لوتور ولا لي زوتور. دونك عندي اون نحن معني اش معناتها اون نحن حنايا نو، و اون عندي يشمل يعني الكاتب ولا الكتاب ولا لوتور اي لي ليكتور الكاتب والقراء. معناتها يهضر على روحه وعلينا، حنا نقراو في التكست هذاك، معناتها التكست هذاك يخصنا حنايا تاني. يعني تاني لي تيموان إذا كان شاهد في النص يحكي يقول نو زيتيون دون اون بريزون، معناتها شاهد هذاك واللي كانوا معاه كانوا في الحبس باغ اكزومبل. عندي لوتور بلوس سو كي سون بور اي سو كي سون كونتر. لوتور الكاتب بلوس زائد هنا بوكو بلوس في تكست ارغيومونتاتيف اللي راهم مع قضيه ولا مع ان بوين دو في ولا مع اون اوبينيون مع راي، ولا اللي راهم ضد كونتر لو بوين دو في لوبينيون ايتترا. قضيه باغ اكزومبل رانا اوتور بلوس رانا عندنا اوتور بلوس اللي راهم مع واللي راهم ضد القضيه. نروحوا دوكا l'exclusif. Le pronom indéfini exclusif. Le en exclusif. معناتها لهنايا en قلنا هنا واش قلنا باردون قبل ما نقولوا l'exclusif قلنا indéfini مجهول en ما على بالناش شكون. لي جون كي شكون هاد لي جون ما نعرفش شكون اكزاكتومون. باغ كونط هنا نعرف شكون اكزاكتومون. هنايا قلنا indéfini مجهول ما نعرفوش شكون. On pense que c'est facile. الناس تظن بلي سي فاسيل، على بالناش شكون بصح اكزاكتومون. هنايا اون هاي باغ اكزومبل on pense que c'est facile. الاون لهنايا اون معناتها الناس لي جون، بصح على بالناش شكون هاد لي جون. دونك هنايا سي انديفيني مجهولين هاد العباد هادو. هكذا عندي اون لوتور دوزيام اون اللي راح نفصلوا فيه تاع ليكسكلوزيف لهنايا. لوتور نو سامبليك با، الكاتب ما يدخلش لهنايا عكس الاون تاع لو برونون بيرسونيل ولا ديفيني ولا لو برونون هذا انكلوزيف. ركزوا مليح مع هاد الزوج انكلوزيف اكسكلوزيف. لو اون لهنايا الكاتب ما يدخلش. هنا قلنا الكاتب يدخل، الكاتب ولا اللي راهو في النص يدخل. هنا ما يدخلش الكاتب يجبد روحه. دونك سو سون لي زوتر الاخرون هما لي زوتر هما اللي راهم راح يفون فير لاكسيون.
Ce sont les autres qui vont faire l'action. Ça. بطريقة سهلة جدا. طريقة سهلة جدا. لازم من الاخر هذه هنايا تاع من الاخر. خلينا نديفينيو برونون ولا من الاخر. لازم le sens ou bien la réponse doit, la réponse الجواب doit coller au sens de la phrase. معناتها الجواب تاعك يقول لي à quoi renvoie ولا à qui renvoie ولا على من يعود البديل on. La réponse ديالي لازم elle doit coller لازم تتلاحم. La réponse doit coller au sens de la phrase. معناتها تتلاحم مع المعنى. Exemple. شوفوا مليح معايا. On a testé un vaccin contre la COVID-19. On attend les résultats. Et à quoi renvoie on là هنايا. Alors, la réponse الجواب تاعي لازم يتلاحم مع المعنى تاع الجملة هنايا de manière logique منطقيا. De manière logique. On a testé un vaccin contre la COVID-19. شكون اللي تيستي لي vaccins؟ أنا، نتايا، يماك، باباك، شكون؟ Logiquement, ce sont les scientifiques. العلماء هما اللي يديروا هاد لي vaccins، هما اللي يتيستيو هاد لي vaccins. Donc هنا نقول les scientifiques. Les scientifiques. نقدر نقول les médecins. Les médecins. نقدر تجي هنايا les médecins. هنا ça colle au sens de la phrase. Donc كي نقول les scientifiques ولا les médecins أطباء داروا un test تاع vaccin contre la COVID-19 coronavirus, la réponse تاعها راهي صحيحة. Donc logiquement راني صحيح. لو كان نحط par exemple papa a testé un vaccin contre la COVID-19 هنا ماشي لوجيك. ولا نقول mon petit frère خويا صغير a testé un vaccin contre, c'est pas logique. Donc في الجملة كي تكون في النص راح يتفهموها على حسب المنطق. حطوا في بلاصه الأون هذا كلمه اللي راكم شاكين فيها وشوفوا لا فراز اسكو راهي صحيحه في المعنى. اذا راهي صحيحه راكم صحاح، اذا راكم غلط، اذا ما دارتش صحيحه معناتها راكم غلطين لوجيكمون. On attend les résultats. شكون راهو يستنى في les résultats؟ Qui? Les malades. Logiquement, منطقيا. Les malades. Les gens naissent, tout le monde naissent dans le vaccin. صحيح ولا لا؟ Donc هنا نقولوا هنايا c'est tout le monde. ولا tout le monde. ولا les personnes atteintes par la COVID-19. الناس اللي راهم مرض بالكوفيد 19 بالكورونا فيروس. نقولوا les patients ولا les malades. نقولوا les patients. D'accord? Ou là, les malades, donc les personnes atteintes par la COVID-19. Donc, qui نسخوا هذه الكلمات هذا tout le monde نحيو الأس. qui نسخوا tout le monde attend les résultats. La réponse est صحيحة وراهي منطقية à 100% مع le sens de la phrase. هذا هو le pronom en ولا le substitut grammatical en البديل en. يعطيكم الصحة ونقول لكم السلام عليكم وإلى اللقاء وإلى الفيديو الجاي إن شاء الله.